عليكم. دونك هذا الفيديو موجه للطلبه ديال لي 5 فيزيك ستاتيستيك. دونك غنحاول نقرب لكم هذا الموديل، يعني ندوزو غير ليسونسيال دي شوز. دونك اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هي لا فيزيك ستاتيستيك. دونك لا فيزيك ستاتيستيك est un des piliers de la physique moderne، هي من بين الركائز ديال الفيزياء الحديثه. دونك ملي كنهضروا على الفيزياء الحديثه كاينه لا ميكانيك كوانتيك، من بين الفونداتور ديالها ماكس بلانك. Donc, la mécanique quantique s'intéresse aux phénomènes qui se déroulent à l'échelle subatomique. Ou la mécanique, ou bien la relativité. Le fondateur de Albert Einstein s'intéresse aux objets animés par une vitesse proche à celle de la lumière. Ou la physique statistique. Le fondateur, le père de Louis Boltzmann. Donc, la physique statistique a pour but d'expliquer le comportement macroscopique d'un système constitué d'un grand nombre de particules. Donc à partir des caractéristiques de leur constitution. ملي كنهضروا على البارتيكل كاين ممكن كنهضروا على البارتيكل يعني كنهضروا اما على لي زاتوم، لي موليكيل، لي فوتون، نوترينو اكسيتيرا. دونك باش تفهموا هاد يعني اشنا هي لا فيزيك ستاتيستيك. دونك لا ماشي. دونك لا فيزيك ستاتيستيك تو سامبلومون هي ممكن نقولوا باللي هي لا فيزيك ديال بزاف ديال لي بارتيكول. دونك باش نفهموا هاد لا نوسيون ديال هاد المصطلح ديال الفيزيك ستاتيستيك، دونك ناخذوا واحد ليكزامبل في لا ميكانيك كلاسيك. فاش كندرسوا مثلا ليفوليسيون ديال واحد البارتيكول كي سو ديبلاس في ليسباس باغ اكزومبل في 3 ديمونسيون. دونك يعني كنخرجوا لا بوزيسيون x y z وكنخرجوا لا فيتيس في x في y في z. من بعد اون ريزودر يعني كنحلوا سميتو نحلوا كنخرجوا ليكواسيون دي موفمون ا بارتير du principe fondamental de la dynamique. يعني داكشي بسيط. فاش كيتعدى يعني فاش لو نومبر ديال لي بارتيكول كيتجاوز 3، يعني كيكون عندنا واحد العدد كبير، حيت قلنا لا فيزيك ستاتيستيك هي الفيزيك ديال بزاف ديال البارتيكول. فاش كيوصل مثلا 10 على بويسونس 23 انفيرون لو نومبر دافوكادرو، يعني كما قلنا فاش كيتجاوز يعني 3 بارتيكول 10 على بويسونس 23 بارتيكول، يعني انفيرون لو نومبر دافوكادرو. تماك يعني لا ريزوليسيون كتكون امبوسيبل، حيت chaque particule خصك تحدد ليها باغ اكزومبل لا بوزيسيون، وتحدد ليها مثلا اكس y z، تحدد ليها لا فيتيس، وتحل يعني تخرج ليكواسيون دي موفمون. وايماجيني مثلا تخرج ليا واحد لا ليست ديال سميت ديال لي زيكواسيون دي موفمون. دونك تقريبا غيخصك 10 على بويسونس 20 يعني باج، يعني تخيل معايا 10 بويسونس 20 باج، يعني شحال ديال الوقت غيخصك وشحال ديال الورقه غتخصك. يعني ميم بالنسبه لواحد لورديناتور يعني مطور راه امبوسيبل. تماك يعني كتدخل لا فيزيك ستاتيستيك، يعني تماك يعني كنحتاجوا واحد لابروش بروبابيليست. ولا فيزيك ستاتيستيك راه مبنيه على سميتو لا بروبابيليتي، نوسيون دو بروبابيليتي يعني ولا كومبيناتوار. يعني خص تكون عندكم واحد النوسيون على البروبابيليتي ستاتيستيك. دونك دابا نشوفوا كاين لي لو بروبو دو لا فيزيك ستاتيستيك، يعني علاش لا فيزيك ستاتيستيك علاش جات. دونك لا فيزيك ستاتيستيك دونك جات باش يعني pour expliquer le comportement macroscopique à partir des propriétés microscopiques. Aussi donc il permet de comprendre l'origine microscopique et donner une signification à des notions classiques macroscopiques. يعني أن la physique statistique راه أيضا جات باش تعاود تشرح لنا يعني l'origine دي نوسيون اللي شفنا في باغ اكزومبل في لا تhermodynamique، بحال l'entropie, les principes de la thermodynamique, le potentiel chimique, la température, donc la chaleur. هادو كاملين راه عندهم واحد لوريجين ستاتيستيك. دونك نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. الا عجبكم خليو لينا واحد كومونتير وسبسكرايب وبارطاجيو مع اصحابكم باش توصل المعلومه. وشكرا.